اهلا بيكم حبايب بيدلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. يسعدني ويشرفني ان انا اعمل هذا الفيديو خصيصا لطلبه نهائي طب، ولكن الجميع طبعا ممكن يستفيد منه. هو عباره عن الاوسكالتاتري فايندينجز بتاعت الهارت ساوندز. مش مجرد كلام نظري، هاخدكم لمرحله كانكم سامعينها على العيان. نورمالي الهارت ساوندز، تعالوا كده نسمعها. اول فيديو هيبقى النورمال هارت ساوندز اللي هي اللب طب لب طب لب طب. تعالوا نسمعها ايه كده مع بعضينا. بعد كده تعالوا نسمع الميرمر بتاعه الميترال ستينوزس. هي بتبقى دايستوليك ميرمر زي الرسمه كده، وبتبقى رت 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 زي ما هو مكتوب عندنا تحت. الصوت ده اللي هو الرت رت ده بالذات لما نسمعه على الايبكس ده تيبيكال بتاع الميترال ستينوزس. تعالوا نسمعها كده مع بعضينا الفيديو القادم. عندي بعد كده الساوند بتاع الميرمر بتاعه الميترال ريجيرج، اللي هي بتبقى طول مده السيستول والقلب والفنتركل بيتفعص، بيرتجع الدم في الميترال فالف، فبيعمل بان سيستوليك ميرمر زي الرسمه اللي عندنا دي. فتلاقي عامله زي من قوتها صوت قوي كده مده طويله، عشان نقارنها بحاجه اسمها ايجكشن سيستوليك هنلاقيها اقصر. فتعالوا نسمع الطويله شويه اللي هي بتاع الميترال ريجيرج، طول مده السيستول بيرتجع الدم. هنسمعها كده مع بعضينا دلوقتي اهو.